يا الدراري، معكم بروف خليل، بروف الاس في تي من قناتكم جيبها سهله. اليوم غندوزو للتمارين ديال الدرس الاول اوبسيرفي اكسبلوري ان ميليو ناتوريل. هاد الدرس تيخصنا اولى اعدادي. غندوزو نخدمو التمرين الاول، من مورا غنخدم معكم النماذج ديال الفروض باش تستعدو مزيان للفرد الاول. غندوزو نقراو المعطيات ديال التمرين الاول. Les documents suivants présentent des observations microscopiques de divers tissus et cellules. Document 1, observation microscopique des cellules de l'élodée. Document 2, observation microscopique des cellules de la peau de grenouille. Document 3, observation microscopique de cellules végétales. Document 4, observation microscopique de la paramécie. En deuxième SILA 1, légender les deux documents 1 et 2. 2. Comparer les cellules animales avec les cellules végétales. Documents 3 et 4. 3. Pourquoi considérons-on la cellule comme unité structurale de l'être vivant? 4. Définir la cellule. 5. Qu'appelle-t-on un groupe de cellules semblables? حنا قرينا الاسئله، غندوزو نجاوبو عليهم. قبل ما ندوزو نجاوبو عليهم غتمشي غنخلي لك اللين ديال البي دي اف فيه التمرين. غتمشي غتجبد ورقه غادي تجاوب عليه. فاش تسالي غادي عاد باش ترجع تخدم الفيديو وتقرا الاجوبه ديالك مع الاجوبه اللي غنعطيك دابا. مزيان، يلا سير. غندوزو السؤال الاول. ليجوندي لي دو دوكيومون 1 و 2. هنا ما نسيت ما قلت لكم الميكرو cellule de l'élodée est une cellule végétale و cellule de grenouille هي واحد cellule animal. وعاد نتوما عارفين الفرق بين cellule animal و cellule végétale. هي ما كاين حتى شي فرق، كنت متفق. كاين فرق في الشكل بوحدو، اما المكونات ديالو ما كاين حتى شي فرق، فهمتي؟ غندوزو ليجوندي. شناهي هاد هي une membrane, il y a une cytoplasme. 2. شناهي هاد الخط اللي دايز من هنايا حدا مع الاسهم اللي تيكونوا في الوثيقه يقدروا يخرمزوك. 2. هنا membrane cytoplasmique. ما كاينش شي فرق بينه وبين سيلول انيمال. و 3 هادي ساهله ما خصكش تغلط فيها. نوايو، محبوط الجماهير. غندوزو لسيلول انيمال. قلتلك كاين فرق واحد، هو الفرق ديال الشكل كيفاش ترسم، اما الفرق في المكونات ما كاين حتى شي فرق، فهمتي؟ خاصك تعرفها في واحد الحاله ديال الاسهم فين تيكونوا يقدر يغلطوك. سيتوبلازم. 2. membrane cytoplasmique. و 3 نوايو. ساهل هادي، صافي ساهل هادي. شوف خاصك تضرب النقاط ديال، حيت مليون في المية غادي يعطيوك يقول لك ليجوندي في الفرد. ندوزو السؤال الثاني. comparer les cellules animales avec les cellules végétales. هنا قلت لك شنو هو الفرق ديال السيلول انيمال والسيلول فيجيتال. قلت لك الفرق واحد هو في الشكل. انا نكتب لكم شنو هو الفرق فرونسي. في السيلول انيمال الشكل ديال السيلول داير، اما بالنسبه هذا السيلول فيجيتال الشكل ديالها مسطح بحال المستطيل. هادشي بحال المستطيل ولكن تنقولوا ليه مسطح. على زيد. les cellules animales en général une forme arrondie. هي داير، فهمتي؟
كيما قلت لك، ها هي ها هو الشكل ديالها. اما بالنسبه alors que cellule animal végétale ont une forme aplatie، هي مسطحة، هاي arrondi، دائرية، aplatie، مسطح. مزيان هادي. وإلا بغيتي تزيد فوق الشبعة غتكتب ليهم ان بالنسبه للسيلول اني فيجيتال عندها تتمتاز بجوج. عندها البوسيد دو ممبران سيلولوزيك و بلازميك. اما بالنسبه للانيمال عندها اون ممبران وحده هي بلازميك. هي هادي بغيتي يشوفك استاذ فاهم خاطر غتكتب لي هاد العيب. اون بلوس les cellules végétales possèdent deux membranes cellulosiques والثانية بلازميك. أما بالنسبة les cellules animales possèdent une seule membrane اللي هي شناهي بلازميك. انت جاوبتي، خديتي النقطة الكاملة. هادي تلحد هنايا راه كافية، يعطيك الاستاذ النقطة ديالها. هو ضاحك ولكن هنا فهمتي غتبان في نظرو خاطر مزيان فاهم الدرس مزيان. غندوزو السؤال الثالث اللي هو pourquoi considérons-nous la cellule comme une unité structurale de l'être vivant. يعني علاش نعتبروا ان الخليه هي وحده بنيويه للكائن الحي. قلنا علاش في الدرس. علاش ان كل كائن حي عنده على الاقل خليه، يعني الخليه هي الوحده التركيبيه ديالو والوحده البنيويه. الكائن اللي ما عندوش خليه ماشي كائن حي. واش فهمتوا هادي؟ يعني لا cellule est l'unité structurelle de l'être des êtres vivants car chaque être vivant constitué d'au moins une cellule. فهمتي؟ C'est pour cela la cellule est l'unité structurelle d'être vivant.
واش فهمتي هاد السؤال؟ هنا علاش الخلية هي وحدة بنيوية للكائن الحي؟ لأن كل كائن حي تيحتوي على خلية، واخا تكون خلية وحدة راه كائن راه الخلية هي وحدة بنيوية، حيت ما يمكنش الكائن الحي ما يتشكلش من خلية. هاد اصلا الكائن اصلا مثلا الانسان راه كامل خلايا. هنا كامل خلايا، جسم الانسان كامل تيتكون من خلايا. عندي السؤال الرابعة اللي هو ديفينيغ لا سيلول. عطيتك شناهي لا سيلول. هاي في الدرس: une cellule est la plus petite unité structurelle qui compose le corps des êtres vivants et chaque cellule se compose d'un noyau cytoplasme et une membrane cytoplasmique et sont classées en cellules végétales et cellules animales. هذا ديفينيسيون ناضي كندي، فهمتي؟ حفظو بلا ما نكتبو هنايا فار لو كور. انا معول عليك انك تكون كتبتي الدرس كامل في هذيك الدفتر اللي قلت لك باش ما نبقاوش نضربو شمارة، فهمتي؟ ندوز السؤال الخامس اللي هو كابيلتون ان جروب دو سيلول سومبلابل. هادي ساهله بخير، هاي قريتيها. اون ابل، انا تنوريك هنا كيف ما بغيتش نكتب الاسئله وتلقاهم واجدين، بغيت نكتبهم لك انا باش تعرف كيفاش تخرج نهار الفرد، فهمتي؟ باش تشوف الطريقه وتعرف كيفاش خرج، فهمتي؟ كيفاش لاحظت هنايا وكيفاش فهمتي كيفاش استخرجت المعلومه من الوثيقه. مزيان. اون ابل بحال هاد السؤال الاخر هاد السؤال الرابع والسؤال الخامس حفاظه عندك في الكور، فهمتي؟ في الكور عندك شنو هو ان جروب دو سيلول سومبلابل. un groupe de cellules on appelle de cellules semblables par le terme باش اش par le terme tissu. صافي رسالة. كان هذا هو التمرين ديال اليوم. مازال نخدم معكم من هاد النماذج ديال الفروض تكونوا ناضيين قاصحين باش تمشي نهار الفرد تلقى الفرد ساهل باسل ضرب النقطة، فهمتي؟ باش يكون الفرد حلويات. يلا سير نخليكم في هاد الفيديو، تنطلقوا الفيديو الثاني.